وهو معاه في نفس الوقت حبي وروحي وحياتي ونحبك ومرتي ونعادي امي وبابا ونعادي دارنا. تطلبوا تقولوا ليه نحبك وش مقعدك معاها وتستنى وقتين نتعاركوا باش هي تكلم. كذب عليا زاد ما قاليش هي تخدم معاه، يعرفني خاطر شو نبطلوا من خدمته. اساسين كي نتعاركوا هو يبلوكيني، المرة ذي انا قويت قلبي وبلوكيته. تقف معاه، تحبه من قلبك، معناتها تعطيه كل شيء من وقتك، حبك ليه اصلا تسيب عائلتك، امك، بوك لي اغلى ما عندك، تنافس العباد الكل، في الاخر يغدرك. معناتها ما ريت تمشي معاها، ريت مش مرأة اكثر من المرأة، راجل مع صاحبه، صاحبه ما لقاش فيه الخير، اصحابه بصفة عامة هو معاشرهم ما لقاش فيهم الخير. تجي طفله تقف معاك ليه؟ معناتها معناتها ريت بعد ذاك الكل الحب اللي هو حب من طرف واحد، يطلع بعد عام يطلع حب من طرف واحد يمشي يبدلك حتى كي طلعت انت اللي تحب، طلعت لي انا نحبه، معناتها كان شيء يحبني ما يبدلنيش اصلا. اللي كما يقول لك اللي بدلني بها ما تسوى شيء، كان في اصلا كما يقول لك كان جايب عارفه ما كان جيت عارفه اللي هو باش يبدلني بهذيك ما اصلا ما نقعدش معاه اصلا. صحيح صار هو مشى وشاف حياته وبدلك لا انا معاه وهو معاها، انا معاه وهو معاه في نفس الوقت، حبي وروحي وحياتي ونحبك ومرتي ونعادي امي وبابا ونعادي دارنا. ليه وهو اصلا انا اللي عاديت دارنا على خاطره هو ما عدا شيء، انا اللي خسرت، ما خسرتش انا عائلتي الحمد لله، عائلتي معايا، اما هو اللي خسر، معناتها ما خسرش حاجة، خسري انا. كيفاش اكتشفت الخيانة؟ كيفاه هي ما كانتش امي معاه، واحنا كلي نتعاركوا ونرجعوا، نتعاركوا ونرجعوا، منا تعاركنا مرة وتصالحنا، قلت له باهي الطفلة هذيك فسخها، قال لي باهي، تجي ديما يقول لي ما عندي معاها شيء، انا رحمه باش نغزل هذيك، انا باش نغزل هذيك، انا باش تعجبني هذيك، انا ما نبدلك بحتى واحدة. راه يا اخي مرة تصالحنا المرة هذيك، مرة هبط statut هو دخلت انا معناتها ال statut، شوف شكون عملت له j'adore كيما الكوبلوات الكل، شوف شكون عملت لك j'adore شكون جي، قلت شبيك ما فسختيش الطفلة هذيك؟ قال لي لا مانيش مفسخها هكاك، خاطر هو معناتها هي كانت l'ex نتاعو، هي كانت l'ex نتاعو، هما يخدموا ببعضهم، هم كذب عليا زاد ما قاليش هي تخدم معاه، يعرفني خاطر شو نبطلوا من خدمته. من بعد فقت بيه انا كاو بطلت بالطبيعة، بلوكيتو انا المرة ذي، هم اساسين كي نتعاركوا هو يبلوكيني، المرة ذي انا قويت قلبي وبلوكيتو. قداش عندها الحكاية؟ قد ببعضنا ولا قد الحكاية؟ صارت في 26 نوفمبر. 26 نوفمبر اي مازالت ما ننساوش التاريخ هذاك، عرفته 25 نوفمبر وقاسيناه نهار 16 نوفمبر. عام عرفتوا نهار 25 نوفمبر عمناه قسيناها 16 نوفمبر، احنا نقصها ونرجعوا نقصها ونرجعوا، اما الغدره هذيا نتاعو ما تجيش في البيت. اللي معاه تعرف اللي انت في حياته؟ نعرف، ديما ترينا ببعضنا نخرجوا نعملوا قهاوي، déjà البلاصة اللي يخدم فيها، البلاصة اللي يخدم فيها هو ديما نمشوا لها وهي غادية، راهو تبدا هو ياخذ repos باش يقابلني انا، ويترينا ببعضنا وتريها معايا وتطلبوا وتقولوا ليه نحبك وش مقعدك معاها، وتستنى وقتين نتعاركوا باش هي تكلموا معناتها وتبعث في ميساجات وتتكلم فيه على الواتساب وكل شيء. اللي هو الساعة حسبي الله ونعم الوكيل فيك، معناتها مع اللي عملته فيا، وان شاء الله يرجع لك وهو يشوف راه الدنيا دارت عليه معناتها، وهي ربي سامحها، اما ما عندها ما توصل معاه خاطر ما عندي ما وصلت معاه. ربي سامحها.